تأكيدات تفعيل طاقة الأنوثة. قوليها بصوت مسموع أو في بالك صباح ومساء. أنتِ حاسة بالكلام، ماشي تقراي فقط. أنا أنثى قوية وناعمة في نفس الوقت. أنا أستحق الحب والاهتمام بدون جهد. طاقتي جذابة وتلفت الانتباه بسهولة. أنا واثقة بنفسي وبجمالي الداخلي والخارجي. أسمح لنفسي أكون أنثى مرتاحة ومش مضغوطة. أنا أستقبل الحب بدون خوف. حضوري هادئ لكنه قوي. أنا أختار نفسي دائما. أنا أنوثة. أنا طاقة. أنا سحر طبيعي. كل يوم أزداد جمالا وثقة وراحة.